أسعار الأورو والدولار والجنيه الاسترليني في السكوار 20 جويلية 2026. 100 دولار اليوم يشروها عليكم 2,385,000 ويبيعوها لكم 2,410,000. 100 أورو يشروها عليكم 2,740,000 حتى ل2,750,000 ويبيعوها لكم 2,770,000. 100 pound أو جنيه استرليني يشروها عليكم 3,140,000 ويبيعوها لكم 3,170,000. 100 دولار كندي يشروها عليكم 1,680,000 حتى 1,690,000 ويبيعوها لكم 1,720,000. الأسعار هذه راهي تتغير بشكل يومي وتتغير ممكن حتى من الصباح حتى العشية، وتختلف من ولاية إلى ولاية ومن تاجر إلى تاجر. نتوما اليوم إلا شريتو ولا بعتو اكتبونا في les commentaires بشحال بعتو ولا بشحال شريتو مع ذكر اسم الولاية. إلا استفدتوا من الفيديو فضلا وليس أمرا ديروا like، commentaire و partage، وشكرا على المشاهدة وإلى اللقاء.